سلام خياتي، وش راكم؟ نتمنى كي يلحقكم هاد la vidéo كامل يصيبكم بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. نرحب بالمشتركات الجداد ونقول لكم مرحبا بكم خياتي عندي. هنايا جيتكم بوصفه جديدة، وصفه سهلة صيفية. هنايا واش عندي خياتي؟ هذه الصلصه هذه ترافقوها في كامل les sandwichs تاعكم، تحبوا même كي ديروا هكذا les frites ولا تحطوهم وتغمسوا بهم. واش درت هنا؟ عندي زوج بايط yaourt nature، نزيدو لهم مغرفه صغيرة تاع la moutarde، زنجبيل، نزيدو شوية تاع زنجبيل، ماشي مغرفه صغيرة ماشي معمره مليح. la moutarde قلت لكم، ونزيدو لها مغرفه كبيرة ولا زوج مغارف كبار تاع la mayonnaise، شوية رشه تاع فلفل كحل، رشه تاع الفلفل عكري باش يعطينا هذاك اللون الاحمر، هذاك اللون شباب. قلت لكم شوية تاع فلفل عكري، ونزيدو زوج حبات، زوج سنينات تاع الثوم هكذا خياتي. نزيدو نص عصره، نص حبه قارص نعصروها. قلت لكم هذه هي الصلصه، هذه بزاف بنينه كي ديروها هكا les tacos ولا les sandwichs ولا، بزاف بزاف بنينه خياتي، جربوها وما كومش رايحين تندموا. قلت لكم زوج بايط yaourt nature، مغرفه ولا زوج مغارف كبار تاع la mayonnaise، مغرفه صغيرة تاع la moutarde، ما تعمروش مليح المغرفه تاعكم، زنجبيل، ملح bien sûr، فلفل كحل، وهاي اللي قلت لكم درت سنة تاع الثوم parce que راني درت لها زنجبيل، راكم تعرفوا زنجبيل حار تمد لنا شوية هذيك الحرورية هذيك. ونزيدوا لها الفرماج. هنايا الفرماج واقيل درت واحد 4 حبات تاع الفرماج، جبدوه هكذا من قبل باش يذوب لكم لداخل الياغورت هذاك. شوية تاع المعدنوس، رشه تاع المعدنوس. هاي لك خياتي، اللي يحب اللي ما يحبش المعدنوس ما يديرش، mais تزيد لها ال goût هذاك المعدنوس هذاك يزيد لها الذوق هذاك يجي بزاف بنين. وهذه هي خياتي، قلت لكم même كي ما نديرش هكا les sandwichs ولا les tacos ولا نخليها هكذا، نحطها هكا في دوك les ramequins صغار هذوك ونجوزو بهم les frites. وهذه هي، نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف.